اغفر اللهم دلاتنا، استر عوراتنا، آمن روعاتنا، احفظ دماءنا، ألف بين قلوبنا، وحد اللهم كلمتنا، ارفع رايتنا. نسألك حسن الختام وحسن القتال، ثبت الأقدام يوم تزل الأقدام. اللهم إنا نسألك خشوعا كخشوع داود، واستشهادا كاستشهاد عروة بن مسعود، وظهورا على أعدائنا كظهور صالح على ثمود. اجعلنا من الركع السجود الموفون بالعهود، الموفون بالعهود، الموفون بالعهود. نسألك حلما كحلم معاوية، وبيتا في الجنة كبيت خديجة وآسية، وكرامة ككرامة عمر وسارية، وبركة كبركة جويرية، وأن ننادي يوم القيامة هاؤم اقرءوا كتابية، وأن ننادي يوم القيامة هاؤم اقرءوا كتابية، وينادى علينا كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما تعقب الليل والنهار. وصل على محمد ما لاحت الأنوار. وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار. وسلم تسليما